Hi guys، بدكم بفتيك ولا أطيب وطري؟ تبعوا معي هيدي الطريقة. أول شي بدي كيلو شرحات لحمة، بدي دق راس توم، بدي أعصر ليمونتين حامض، بزيد عليهن كباية خل أبيض أو خل أحمر. وهون بالنسبة للبهارات حطيت بابريكا، جوز الطيب، بودرة مطحونة، بصل مطحون و7 بهارات. بخلطن كتير منيح. وهون بدي انقع فيهن اللحمة. وهون بزيدن على اللحمة وبتركن من ساعتين لثلاث ساعات. وهلأ من بعد 3 ساعات بدي احطن بهيدي الطنجرة، حطن وحدة وحدة عشان ما ياخدوا طعجة. مثل ما شايفين بهيدي الطريقة. وبرجع بحط الخليط عليهم. ما تستغنوا عن الزوم، حطوهن فوقهم بترجعوا. نرجع هلأ بنحطها على الغاز. هون حطيناها على الغاز وغطيناها. هلأ عم نشوفها إذا خلصت. بعد ما خلصت هون ليكو الزوم، هون نشف زومها خلصت. شوفوا ملا منظر، عن جد ولا أطرى من هيك لحمة ولا أطيب. بدي أقلكن ألف صحة.